واش خالد، اسمع ما تنساش خرجتها اليوم. هاد السمانة كانت بزاف طويلة، مانيش قادر نزيد نخرج. En plus يوم الخميس كان بزاف circulation، باينة impossible حنصيب بلاصة تاع parking، والشابة كاع وشحال يسكن بعيد. زعما تستاهل الخرجة هادي، باينة حتكون صعبة. نخرج ولا ما نخرج؟ آيا نخرج. تخليهاش تفوتك، تستاهل. شويبس.